سلامتنا كابساتلايت تلفزيون إريساتي بتاعكم كبرات سمعتنا لومي عسرة الريخ التشحن عسرة شدشل زدنا لكم زيناتات تسعي وقربي وفلماقن أرستاتو ترامب أب إيرترا اللوطي قلبو منقست المولاق مساب إيرترا زلو سرعات متحببار أي حفرنيو أب دارفور العلمية برقيس تقتلهم صوماليان قطرن تفراريمن أب أوغندا العلمية دقفت تقومتي تخصيصهم أمريكا سدتنياتات تأثر بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أب إيرترا سرعتاوي لو تخسعب كم زتوعى بواشنطن إكزامينر زتحتم أب رئيتوس تمسرة صحف أكافلو أتي بتنتاني ميكائيل روبين استتصحف صحف ترامب أب زوبقيح بحر زقبر زلو عفران مفتاحن استراتيجيكاوي ربحتات أمريكان محلاون والكملاخي إسياس أفوركي كاب سلطان خوارد كقدل اللو مبالو أسفير الله إيرترا حنت غابتن أزين عفنا زفت سملنا هاجرات مخانا زملكة تصحف إسياس أفوركي قلب قلبه هاجراوي أقولكلوتن قبل على بوليتيكاوي ناس الناس جبر قلبن بمختال بزي هاجراوي من رجال نوح وانا بسلطان مسنحو النقيفو تنتاني ميكائيل روبين أب زسفرو صحف أمريكان إيرترا كم زباوي سقات جراب مغراط كمتي قبل على إيران فنزويلا حزاتو زلا مرقز غتوسد تلابيو يهون مبر إذا أما مزيكا بقل زباوي تنتنتن وهاب تريتون نقفتها رخيب الله اتبلاي وطا حيلتات زدرخ سرعتاوي لوطين الأولى إيرترا خطحسن نزد تقرن أفريقيا خوخن كم زخل اتي براديو سي بيكون استزرقها تنتاني أتنكيغو نغفتون إيرترا خمتي أب إيراقن ليبيان استرائينا يوطا حيلتات متتاون قدود لوط مرحنتن كقاطما خم زخل سكفت يقلت له كم زعينت شقومتي مبزعتو جيزي إنا بسلام زي كوناس نابهو كوت كم زمر دما يمقوتو سبب سلطان إيرترا بزعباتي بواشنطن إكزامينر استحتم أبريتو استمسرت صحف ملكيتو مزاقيد وقعاوي ملسي أيهابول زلو أزر إيتو مس بوليسي أمريكا تأساسيرو أبزو باقيح بحرين نعبي زخير زلو وطرن واشنطن أبقرن أفريكا زلو ناي محدراوي تتا بدوتاتن بخمي خمت ملسو خمزلوا أملكيتو زقرب زلو استفل عليو الرأياتات زقول لحيو والبريتوريا تدوارا خصاب زي قبره زنورو دليت ندقنا وغيركا كمتنع مجمريا دليتو هزو تقراي ناي مدفع حلم نيري الميجر جنرال برهان نقاش ود مدهن مستا لسان حوحات زخونات وين بعلت عسرت تشعات تطرق تشعل عسنا شدشتلاف زكايدو قال محتت مساب إيرترا زلو سرعات بمتحببار سرعات نمولاق حبير كمسراح زحفر يولون قبل قليتو منقست إثيوبيا تقراين المدفاع زلو ودليت كم زي تغير زتقساء جنرال كونتات سلزي متشوم بل تقراين المدفاع حجون يتعري زلو إلو اتزي متشو زبلو خلطات دما وشتاون قداماون مخانو أبريهو وسيخو دما اتي أبز اوان زي اللو زبلو تنكار حزب تقراي ان داقماي وررا متشو كم زي كونه قليتو وعل بريتوريا حنيقو حيزوو خمزلو أملكيتو بازم مخنيات دليتو زي تساخ علو منقست فيدرال بسلفين عمل تنابيلو مرحة حوحات مقنطال يفتن مهلاو دما خسيسو نازي مكلخال دما حوحات مساب إيرترا زلو سرعات سلطاوي محزنات بمفتار سرعات بلصقنا إثيوبيا نمودا كم زسرح أسمير اللو الميجر جنرال برهان نقاش ود مدهن نتقاومتي ولدبات تقراي عقمية بالليلن تولادي رنك سعرا زيك لعين بمبال حوحات تمعراري يقصل كم زلو أملكيتو مراحتي تقراي قبل العطوقات حرام ريت سقوم تخي والسدز والسنلو مخنيات كم زلو حابيرو أبتز حالفة خونات تقراي منقسي إثيوبيان إيرترا عديموت انتت مفتصام نقفة جنرال اتي حوحات مس إيرترا جمير وزلو تسمدو قنا ركب هزبتات تقراين إيرتران أب نبور نملاس مسر سوسانة تقراين مخبار نزعل مخانو قريتو نسو بموساخ مواطعونا رينا مس زمسلنا غنحبرنا قدنيو إلو أبتز حالفة خونات تقراي منقستي إثيوبيان إيرترا عديموت انتت مفتصامو زنقفة جنرال اتي حوحات مس إيرترا جمير وزلو تسمدوغنا الركب هزبتات تقراين إيرتران ناب نبور نملاسن مسر سوستان تقراين مخبار نزعل مخانو قليسو نسو بموساخ مواطعونا رينا مس زمسلنا غنحبرنا قدنيو إلو
ኣብ ምዕራብ ሱዳን ኣብ ጥቓ ዶብ ጫድ ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ልዕሊ 103 ሰላማውያን ሰባት ክሞቱን ከለዉ ካልኦት 88 ድማ ቆሲሎም ሙሉእ ዓድታት ተቓፂለን ልዕሊ 18,000 ስድራ ቤታት ድማ ተመዛቢለን ከም ዘለዋ ኮሚቴ ረድኤት ብዕለት 18 ጥሪ ሓቢሩ። እዚ መጥቃዕቲ ዝተፈጸመ ኣብ ዝሓለፈ መዓልትታት ኣብ መንጎ ሰራዊት ሱዳንን ሓይልታት ቅልጡፍ ደገፍን ኣብ ሰሜን ዳርፉር ኣብ ጥቓ ዶብ ጫድ ዝካየድ ዘሎ ውግእ እናተጠናኸረ ኣብ ዝኸለሉ ዘሎ እዋን እዩ። ሓይልታት ቅልጡፍ ደገፈ ንኸባቢታትኡ ምንባሩ ቲናን ኮርኖይን ክቆፃፀር ኣብ ዝፍትነሉ ዘሎ እዋን እዩ እቲ መጥቃዕቲ ተፈጺሙ ዘሎ። ካብ 22 ታሕሳስ 2025 ክሳብ 16 ጥሪ 2026 ዝተኻየደ ተደጋጋሚ መጥቃዕቲ ሓይልታት ቅልጡፍ ደገፍ ንኸባቢ ቲናን ከባቢኣን ዒላማ ብምግባር ልዕሊ 103 ሲቪላት ከም ዝመቱን ካልኦት 88 ድማ ከም ዝቆሰሉን ጉጅለ ክፍሊ ህፁፅ ረድኤት ከባቢ ቲና ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ሓቢሩ። ብሰንኪ ምፍራስ ትካላትን ምዝምባዕ መሰረታዊ ኣገልግሎታትን ሲቪላት ኣብ ኣዝዩ ከቢድ ኩነታት ይነብሩ ከም ዘለውን ንህይወት ኣሽሓት ነበርቲ ህፁፅ ሓደጋ ዘስዕብን ህፁፅ ሰብኣዊ ምላሽ ከም ዘድልዮምን እቲ ጉጅለ ወሲኹ ሓቢሩ። ብፍሉይ ኣህጉራዊ ውድብ ስደተኛታት ሕቡራት ሃገራት ካብ 15 ጥሪ ክሳብ 17 ጥሪ ካብ ከተማታት ካዱግሊን ዲሊንግን ደቡብ ኮርዶፋንን ብሰንኪ ዘይውሕስነት ቀጻሊ ውግእን 575 ሰባት ከም ዝተመዛበሉ ሓቢሩ። እቲ ትካል ከም ዝሓበሮ ኩነታት ጸጥታ እናሓመቐ ብምኻዱ ብ17 ጥሪ ካብ ካዱግሊ 215 ሰባት ክመዛበሉን ከለዉ ካልኦት 360 ድማ ካብ 15 ክሳብ 17 ጥሪ ካብ ዲሊንጊ ኻዲሞም። እቶም ተመዛበልቲ ስድራ ቤታት ናብታ ክሳብ ሕጂ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ሰራዊት ሱዳን እትርከብ ክፍለ ሃገር ጻዕዳ ኒል ኣምሪሖም ኣለዉ። ሶማልያ ምስ ሕቡራት ሃገራት ዓረብ ዝጸንሓ ኩሉ ናይ ጸጥታውን ምክልኻልን ምድላዋት ብወግዒ ድሕሪ ምቁራፃ ኣብ ውሽጢ ዝሓፀረ መዓልትታት ምስ ቀጠር ናይ ምክልኻል ምትሕብባርን ስምምዕ ከም ዝፈረመት መንግስታዊ ማዕከን ዜና ሶማልያ ሶና ሓቢሩ። ብመሰረት እቲ ምንጪ እቲ ስምምዕ ብ19 ጥሪ 2026 ኣብ ዶሓ ብሚኒስተር ምክልኻል ሶማልያ ኣሕመድ ሞዓሊም ፈቂን ምክትል ቀዳማይ ሚኒስተርን ሚኒስትር ጉዳያት ምክልኻል ቀጠርን ሸኽ ስዑድ ቢን ዓብድራሕማንን ኣልታኒን እዩ ተፈሪሙ። እቲ ስምምዕ ኣብ ወተሃደራዊ ስልጠና ምልውዋጥ ክእለት ምምዕባል ዓቕሚ ምክልኻል ከምኡውን ንዞባዊ ምርግጋእ ዝልገፈ ምዕባይ ጸጥታዊ ምትሕብባር ዘተኮረ ምዃኑ ተገሊጹ። እዚ ምፍራም እዚ ቤት ምኽሪ ሚኒስትሪ ሶማልያ ምስ ኢማራት ዓረብ ዝተገብረ ኩሉ ክልተኣዊ ስምምዕን ምክልኻልን ጸጥታን ከም ዘቋረፀ ድሕሪ ምግላፅ እዩ ተኻይዱ ዘሎ። መንግስቲ ሶማልያ ኣብ ዝሃበ ውሳነ ካቢነ ሚኒስትራት እቲ ውሳነ ሓድነት ግዝኣታዊ ምሉእነትን ቅዋማዊ ስርዓት ፌደራላዊ ሪፓብሊክ ሶማል ንምሕላውን ዝተወስደ ምዃኑን ኩሉ ትቕድሚ ሕጂ ምስ ኢማራት ዓረብ ዝተገብረ ስምምዓት ባዶን ፍሩስን ምዃኑ ኣዊጁ። እዚ ስጉምቲ ኣብ ዞባ ቀይሕ ባሕሪ ዝረአ ዘሎ ወጥርን ዝቀያየር ዘሎ ዞባዊ ምሕዝነታትን ስዒቡ ዝተወስደ ኮይኑ ምስ ምንሰሓብ ወተሃደራዊ ሓይሊ ኢማራት ካብ ኣብ ቦሳሶን ካልኦት ቦታታትን ዝርከቡ መደበራቱ ዝተጋጠመ እዩ። ልዕሊ 100 ኣባላት እቲ ዝዓበየ ተቃዋሚ ሰልፊ ኡጋንዳ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ምስ ዓመፅ ምርጫ ዝተኣሳሰር ዘይሕጋዊ ምትእኽኻብ ዝርከብዎም ብዝተፈላለዩ ገበናት ከም ዝተኸሰሱ ሰነዳት ቤት ፍርድን ሓደ ቀዋሚ በዓል ስልጣንን ከም ዝገለጾ ሮይተርስ ሎሚ 20 ጥሪ ሓቢሩ። ወዲ 81 ዓመት ገዲም መራሒተ ሃገር ዩወሪ ሙሴቬኒ ኣብቲ ብ15 ጥሪ ዝተኻየደ ምርጫ ኡጋንዳ ኣንጻር ሓያል መወዳድርቱ ዝነበረ ቦቢ ዋይን 71.6 ሚእታዊት ብ24 ሚእታዊት ድምፂ ብምርካብ ምዕዋቱ ጸብጻባት ይሕብሩ። እቲ ፖፕ ስታር ፖለቲከኛ ዝኾነ ዋይንን ሰልፉ ሃገራዊ ሓድነት ፕላትፎርምን ነቲ ውፅኢት ብምንጻግ ኣብ እዋን ምርጫ ምምላእ ድምፅን ወከልቲ ምርጫ ብግዴታ ምጥፋእን ብሓይልታት ጸጥታ ምፍርራሕን ሓዊሱ ሰፊሕ ዘይሕጋዊ ስራሕቲ ከም ዝተፈጸመ ይገልጹ። ዋይን ብ19 ጥሪ ኣብ ኤንቲቪ ኡጋንዳ ኣብ ዝዘርግሖ ቪድዮ ፖሊስ ገዝኡ ብምዕናዎም ከሲሱ ካብ መንበሪኡ ምውፃእ ድማ ንዓለም ክዛረብ ምዃኑ ገሊጹ ኣበይ ከም ዘሎ ዛጊድ ኣይተፈልጠን ዝብሉ ወሃብቲ ሓበሬታ ኣለዉ። ብውሕዱ 118 ኣባላት ዩኤንዩፒ ትማሊ ሶኒ 19 ጥሪ ናብ ዝተፈላለየ ኣብያተ ፍርዲ ርእሰ ከተማ ካምፓላ ተወሲዶም
بزي حقاوي من قد متأخخاب وليت زي حقاوي محازناوتي مرجان حويسو قمنات كمستخصصو طبقا UNUP كاتو تومسيمة رويترز أبزابو حبريتان سندات بيت فرد دما الرقاقيتهم وانا صحافي NUP ديفيد روبونغيا دقفتم أب عمز كمستساتفو الرقاقيتو روبونغيا بعسرة تشعة ترين نايوش تعدي فنوى NTV أوغندا أبزهابو مقلتي مبزحتهم وكلت مرجع منيرهم وكلت المسي NUP مخانهم زرقاقيتو دبلابيتاتهم خي ترفا نيروهم يخبل قليتو اتأكل مرجان موسفيني تعوات مخانو دهر مأواجو بعسرة شوعة تري أبزريات رسخة ما استبتن تقاومتات تلعيلو كانت نبرة بوليس زنب عقاز تتقيمو خبتنهم ترأيو أب مسرح مرجع بيت صحفة سبعوي مسلات حبرات هاجرات وتهدرات بوليس أوغندا سلامة وسلفتات المبتان تتوكستي 5 تقامون إلى ولناوي ما أسرت لقفتي تقاومتي 5 جوايون كسيسو نيرو كاب شحن تعت ميتن سمانان شلوش تنجميرو أب سلطان زتنحن أب زوان زي مبل سالسايز نوحة جزية أب أفريقيا زمرحن مراحي أوغندا مسوفيني أب زي دحراوي عوتو حدش سلطانو خساب قلت شحن 30 حدنا أب سلطان زت نحو بمخانو ناستات فرق الزمن أب سلطان زت نحو خونيو أب مينيا بوليس مينيسوتا على 10 شح سدتنياتات كم أكلنا يتقاب على إميغريشن زكاير زلقة صال سجوم 5 أسرو منستر دعناتوش تاجر أمريكا كريستي نوئمي بعسرة شعة تري أب ذهبتو مجلتي أكافلا نوئمي أب ذهبتو مجلتي أب مينيا بوليس أمريكا وين نزقتلو هتانات نزقول رعد زفترو زنبرو على 10 شح قبلنياتات زي حقاوين سدتنياتات أسيرنا لنا إلى نومي نأم حداري مينيسوتا تيم والزن كنتيبا مينيا بوليس جاكوب فرين نبرتي ككلاخلو بزي مخالوم قبل نياتات بمبال بموقاس كسي أقرب الله أبز حالفو شدوش تسامنتات أخبرت حقي 3 شح سدة نياتات بكيدي 5 نومي بموساخ قليسا مينيا بوليس وكلت أخبرت حقي إميغريشن قمرخنا نقال 3 شوعة عامة الريني نيكول جود بشوعة الري بتقيت دحر مقتالو أب هاجراويت كتعب زعبا متكبر إميغريشن كم بقسي كوينا لا قتلت أمريكاوي تاد جود سفي حزباون بوليتيكاون دحر بايتا أبقيسو كمون بالدرجة خبابي جزءاتاون فيدرالاون مرمراتات ككايلت ألبات قريب الله كبرات تخاتلتنا نلوم زعزنا مزيناتات أبزن زازم أبقى تسالي بغالة عستو خصاب نراخب سسمايو نمني لكم